السلام بنات، رجعت معكم في فيديو جديد. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرة الصحه؟ كلشي بخير؟ كنتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم باتم الصحة والعافيه. رجعت معكم في فيديو جديد ديال شي حاجة اللي كيبغيوها بزاف الوليدات، داناب اولا عصيري اولا منعش، كاع دوك الانواع كيكون لذيذ وعزيز على الدراري الصغار. بصراحة عزيز علينا حتى حنا الكبار، منين كتكوني هكا بغيتي شي حاجة تبردي بها كيكون خاطر وبنين وحلو. كنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفة. هنا وصفه سهلة وكنظن اقتصادية، surtout ان هاد العصيرات كاملين دابا ولاو جاريين اللي كيتباعوا في السوق، ولاو جاريين منين ولاو دايرين الحليب نصف دسم ولاو خايبين. بهاد الطريقة كيجي خاطر ولذيذ وبنين، وكما قلت لكم اقتصادي. هنايا عندي نص لتر الحليب كان ناقص منه واحد نص كاس تقريبا، شي حاجة بحال هكا ولا كاس صغير. غليته، عندي داكشي اللي عندي في الدار، غليت هذاك نص لتر تاع الحليب اللي ناقص، زدت ليه تقريبا 3 المعالق ديال السنيده. الا كان عندكم نص لتر ديروا 4 المعالق، حيت عرفتوا هو كيبغي يكون حلو. والمهم الحلاوة تكون عندكم ميزانكم. بالنسبة لهاد الياغورت اللي غادي تزيدوا من بعد، من زعما من الذوق ديالكم، ديروا fraise، ديروا vanille، ديروا banane، المهم داك المذاق اللي بغيتو تلقاوه فيه هو اللي ديروه. انا كان عندي هذا واحد، وبحكم ان عندي جوج بنات وغادي يضربوا عليه درت لهم هاد العصير. المهم انا تنضحك، درت لهم هاد الخليط، جا واعر وعجبهم بزاف بزاف، surtout مع الفطور هكا عجبهم، لانهم ما تيبغوش ليا اتاي وما تيبغوش ليا شي حاجة سخونة مع الصباح. كما شفتوا معايا كندير السكر، كنحرك باش يذوب داك السكر، درت داك الياغورت هو حركته، ودرت نص لتر اخر ديال الحليب، حركت مزيان. غادي نسد، انا درت كوكوط حيت عندي هي اللي كتسد مزيان. اللي مثلا كانت خدامه في الفران نطيبه فيه الخبز اولا شي حاجة، دير هاد الخليط وتغطيه وتخشيه من بعد ما تطفي الفران، تخشيه في الفران دغيا غادي يخمر، دغيا غادي يختار وغادي يجي مزيان. اللي ما عندهاش ماشي مشكل. انا كما شفتوا معايا دابا راه درتو، حيت دابا عرفتوا الجو شوية برد، درتو تقريبا خليتو شي 12 ساعة تقريبا، 12 ساعة اولا بحال هكاك، تقريبا 12 ساعة اللي خليتو بات الليلة كاملة. درتو بحال هكا مع ديك وقيت الغدا وخليتو العشية في الليل، حليتو تلاقيتو باقي ما خاطرش مزيان، زدت خليتو، قلت صافي خليته حتى الصباح. كما شفتوا معايا غطيته بهاد اللعيبة اللي سخونة وزدت عليه حتى واحد المانطه وخليته حتى الصباح على خاطرو وخمر على خاطرو. وها نتوما تشوفوا معايا منين هتحلوه تلقاو خاطر. بطبيعة الحال الا بغيتو يكون خاطر اكثر من هو راه الختوريه ديالو هي هذيك، هي اللي كيبغي ياكلو على شكل رايب يدير الياغورت اللي كيكون قاصح، ماشي هاد الممزوج، ماشي هاد الكريمي، يدير ياغورت اللي تيكون اصلا قاصح في هذاك الغراف ديالو، وباش يجيه خاطر بحال هكاك. كما شفتوا معايا هنايا انا شديته خلطته عاوتاني، درت ليه داك ال fouet اليدوي وخلطته مزيان باش يمتزج، وها هو واجد. بطبيعة الحال خاصو ضروري درتو في واحد الغراف هكا باش درتو في الثلاجة يبرد مزيان. هو صبح بارد لان دقتو دابا بارد حيت الجو بارد تبارك الله، بعد شوية الحمد لله ربي عطانا شوية تاع البرودة. صافي درتو في هذا كما قلت لكم، هذا تيجيني ساهل، انا تنديرو الكيك، تنديرو بحال هكا les jus اللي تيكونوا خاطرين، كيعجبني نستعملو لانه كتحلي كتخوي كتحبسي في القياس اللي بغيتي كما كتشوفوا معايا، وما كيخويش. انا شي حاجة اللي كانت لان داك التحت ديالو كيتسد مزيان، ما كيخوي ما حتى شي حاجة. وعلى حسب ثلاجتي انايا هذا حيت تقريبا راه كيهز اطرو قد هذاك l'espace اللي كاين بين étage و étage في ثلاجتي. صافي كما شفتوا معايا هنايا راه جربتو لكم في الكاس، وخويتو عاوتاني باش نوريكم الكاس باش تبان لكم الاثار ديالو، تشوفوا شحال خاطر. جربوه، انا اكيد اكيد غادي يعجبكم. انا بعدا حماق على وليداتي كيقول لي لا ماما راه شريتي داناب وخويتي لينا، شريتي بزاف ديال دانابات وخويتيهم لينا في هاد الغراف. جا بنين اقتصادي وتشربوا العائلة كاملة على خاطركم وبالصحه والراحة. كنتمنى اللي وصل حتى لهنا يدعمني، يخلي لي like، يخلي لي commentaire، تابوناو معايا في القناة، وشكرا لكم بزاف بزاف. يلا بسلامه.